السلام عليكم ورحمة الله، أسعد الله أوقاتكم كل خير. رجعنا لكم بفيديو جديد من السلسلة اللي بدينا فيها، واليوم حيكون عنوان الفيديو أي نوع فريق أختار. طبعا تكلمنا في مقدمة السلسلة عن كيف نعرف القوة، وتكلمنا ليه لازم نركز على فريق واحد. طيب اليوم حنتكلم عن اختيار نوع الفريق. هذا الفيديو حيكون شوي ما هو للاعبين اللي توهم بادين اللعبة من سيرفرات 1100 أو 1200 من السيرفرات الجديدة، لأن دايركت اللعبة حتنزل لك الأبطال بالترتيب. يعني اللعبة أول شيء حتعطيك، إذا أنت لاعب جديد حتعطيك كمبرلي. طيب بعدها حتعطيك مورفي، بعدها حتعطيك مارشال، هذول الثلاث أبطال. بعدها حتعطيك ذولي البطلين. فاللعبة في البداية حتعطيك أبطال الدبابات، حتعطيك الطيارات معاهم، لكن حنا نتكلم عن أي فريق يكتمل في البداية. أي فريق يكتمل في البداية. طيب أول شيء خلنا ننسف قاعدة اللي هي الطيارات أقوى من الدبابات، والصواريخ أقوى من الطيارات، والدبابات أقوى من الصواريخ. ما في شيء، ما في فريق أقوى من فريق. في شيء عندنا في اللعبة هو القمع. يعني بمعنى انك عندك الطيارات تقمع الدبابات، والدبابات تقمع الصواريخ، والصواريخ تقمع الطيارات. هذه نظام القمع. فأي فريق أنا أركز فيه حنتكلم فيه اليوم إن شاء الله، والأسباب، وكيف أسهل شيء أنت تختار. لأن شوف، لو جينا هنا على ترتيب البطل الأقوى، عندنا توزع كبير. يعني عندنا دبابات، يعني التوب الأول دبابات، الثالث دبابات، عندك الثاني صواريخ، وعندك السابع صواريخ، الباقي طيارات. الحين احنا عارفين ان اغلب اللاعبين مركزين على الطيارات، وانا من اللاعبين اللي ركزت على الطيارات في حسابي الاول وفي حسابي الثاني، وفي هذا الحساب مركز على الطيارات. الحين انا لو جينا، انا كيف اعرف اني انا مركز على الطيارات في عمر، لو جينا على عمر السيرفر حاليا 300 يوم تقريبا، 290 يوم. لو جينا أنا في التقنية، واضح أنا على إيش أنا مركز على الطيارات، لأن هنا في تخصص. حنشرح عن التخصص إن شاء الله في تفاصيل دقيقة، لأن التخصص مهم جدا. وخاصة أكثر شيء مهم في التخصص هو زيادة جبروت الجنود. كيف تزيد جبروت الجنود؟ أن نزيد عدد الجنود الموجودين في المسيرة. حنتكلم في موضوع التخصص، حيكون داخل السلسلة، لكن اليوم كلامنا على أي فريق أختار. أول شيء نتكلم عن خواص الأبطال. في عندنا في عندنا سويفت عنده ضربة حاسمة. هذه في الصواريخ. عندنا في الطيارات سكايلر عندها الساق. بمعنى أن أفضل بطلين يشتغلون، يعني كيف يشتغلون؟ يعني حظوظ. يعني بمعنى أنك أنت كنت هاجم في طيارات على طيارات، لكن سكايلر عندك ما فعلت الساق، وعند خصمك فعلت الساق. خصمك أقل منك باور مليون أو مليونين، ممكن هو يفوز. نفس الشيء في الضربة الحاسمة لسويفت. طيب الدبابات ما شفت منها شيء، لكن الدبابات حاليا، هذه نصيحة، حاليا هي لازم تكون إما المسيرة الأولى أو المسيرة الثانية. ليه؟ لأن عندك أنت اللاعبين أغلبهم من قسمين لقسمين. لو جينا هنا ترتيب قوة البطل، اللاعبين من قسمين لقسمين، من قسمين لصواريخ، ومن قسمين لطيارات. صواريخ، طيارات، صواريخ. شايفين؟ ف لما أنت تختار الدبابات، حتكون ضعيفة على الطيارات. أوكي؟ ضعيفة على الطيارات، لكنها حتفوز على الصواريخ. الدبابات حتفوز على الصواريخ.
أنا أتكلم عن لاعبين متساوين القوة أو في فوارق بسيطة بينهم. فالفوارق البسيطة هذه أنا أتكلم عن مليون باور حقيقي. نتكلم عن الباور الحقيقي والباور الوهمي. تقدر أنت ترفع باور وهمي، لكنك حتكون يعني 40 مليون ممكن يطقك 38 37 مليون، لأن أنت رافع باور ما له داعي في المسيرة. الموضوع ما هو باور، الموضوع قوة. في فرق بين أنك ترفع رقم وبين أنك ترفع قوة حقيقية، وهذا اللي حنحاول نتعلمه في السلسلة إن شاء الله. طيب، فأنا من تجربتي في اللعبة أنا أحب الطيارات. طبعا هنا في غلط عندنا، هذه هنا الطيارات مثلا ديفا ما تحب تشتغل هنا. ما أدري، في لها أسباب، لكنها ضعيفة بهذا المكان. والسبب الأكبر لهذا الشيء أنه في المقابل، لما نيجي المقابل الخصم حيكون حاط ديفا في الوسط أو في أقصى اليسار. فلما نيجي على، أنت تتخيلون هذه وفي قدامها مقابلها مسيرة في نفس هذا الترتيب، لكن عندنا ديفا هنا حنا. طيب، لكن لما تبدأ الهجمات، ديفا اللي عند خصمنا في الوسط هنا حتهاجم، حتدمر ديفا أول شيء. يعني شوف، القوات حتتدمر في الترتيب. يعني ترى لو لاحظت، لو أنت سويت إعادة تشغيل لمقاطع الفيديو، الحروب، المعارك، حتحصل كل بطل يهاجم بطل. يعني هذه تهاجم هذه، اللي ديفا حتهاجم من وقتها؟ حتهاجم سكايلر اللي خصمنا، اللي في قدام. طيب، ديفا حق الخصم حتهاجم اللي في الوسط، وحتهاجم ديفا. فأول بطل عندنا حيموت هي ديفا، وثاني بطل حيموت عند خصمنا ديفا، فالفوز حيكون لخصمنا. فعشان كذا ديفا سيئة في هذا المكان. هذه بالنسبة للطيارات، ديفا هنا أو هنا، وهذا أفضل مكان لديفا. أضعف بطل خله دائما في اليسار. لما نيجي هنا للدبابات، أضعف بطل خله في اليسار. الحين المارشال ما عنده هجوم، المارشال عنده خواص، حاطين عنده إشارة زايد. يعني شوف، الطيارات والصواريخ كلهم الثلاثة عندهم هجوم، لكن الدبابات المارشال عنده خواص، يرفع لك هجوم ويرفع لك أشياء في المسيرة. لو نيجي إلى مهارة مارشال، طبعا المهارة هي كل شيء. أنا قلت لكم في فيديو سابق إن الصواريخ ضعيفة في هذا في هذا الحساب. ليه الصواريخ ضعيفة في هذا الحساب؟ لأن المهارات ضعيفة، يعني الصواريخ ضعيفة. يعني المهارات لازم تكون 1,4 في المسيرة، في باور القوة. فالمارشال هنا عنده خواص. مهارته يرفع هجوم جميع أعضاء الفريق. وهنا مهارته بيزيد سرعة التهدئة. يعني كيف سرعة التهدئة؟ يعني الحين في نوعين للهجمات. الهجمات العبارة عن، لو نجي أي بطل هجومي، شوف هذه الهجمات هذه تهجم طوال المعركة، يعني من بداية المعركة لنهاية المعركة هذه تهجم. هذه تعتبر لها مهارة، يعني تتفعل ولها فترة تهدئة. هنا يحطوا لك فترة التهدئة لكل المهارات. وينها؟ ما فيه. لكن فترة التهدئة لكل مهارة لما نيجي هنا، هذه لها وقت محدد تتفعل. فالمارشال ايش يسوي؟ المارشال بيسرع لك فترة التهدئة حق المهارات الفعلية للأبطال اللي حق الفريق. لكن بنفس الوقت الفريق كامل يهاجم الهجمة التلقائية. يعني الهجمة التلقائية، حتى في فيديو سابق تكلمنا عن الفرق بين الهجمة التلقائية والهجمة المهارة. هجمة المهارة يحتاج لها فترة تهدئة. فهذه مهمة المارشال، فهو أضعف بطل في المسيرة، فنخليه هنا.
ديفا هنا عفوا كيمبرلي هنا، وستيتمان هنا. فهذه أفضل تركيبة لتركيبة الدبابات. طيب عندك هنا أوكي هذا حلو هنا، بس هنا أفضل السويفت. هنا السويفت هجمه قوي، لا ما هجمه ما هو قوي، هو يعتبر أضعف لاعب في الفريق الصواريخ، لكن مهارته الضربة الحاسمة يعني لو تفعلت حتتفعل في البداية. لو تفعلت مهارة السويفت ضمنت لك الفوز، خاصة زي ما قلنا نتكلم عن البورات المتساوية، يعني الشيء القريب، يعني مستويات القوة متقاربة، يعني مستويات القوة متقاربة. أنا الحين لو فتحت حساب جديد، ركزوا في هالكلام، أنا الحين لو فتحت حساب جديد وبدأت في سيرفر جديد، أنا راح أختار فريقي الأول دبابات والثاني طيارات. أنا راح أختار فريقي الأول دبابات والثاني طيارات. في أحد التعليقات قال ليه ما ترفع المعدات للفريق الثاني عشرينات. هذا مسوينها حنا حتى في هذا الحساب، شوف هذا عشرينات. أنا الحين موزع المعدات، شوفوا الحين أنا موزع المعدات. الفريق الأول أنا عندي 42.5 هنا في الحساب هذا. فأنا عاطي بعض المعدات للطيارات للدبابات عشان الحلبة. إذا حابين ننزل فيديو عن الحلبة اليوم اللحظة الأخيرة وكم الترتيب اللي حناخذه، لأن من تحالفنا أعتقد ما أدري 4 أو 5 اللي حناخذ في التوب 10. الحين في منافسة بين شادو وبين عبوطي على التوب 10. أنا عندي باقي 30 محاولة موجودة، أنا ضامن التوب 10، وما شاء الله أسامة وأبو عدنان ضامنين التوب 1 و2 و3. بس باقي نشوف عبوطي وشادو، إن شاء الله يكونوا في التوب 10 عشان يستفيد التحالف كامل من جوائز التحالف. فأنا 30 محاولة عندي باقي موجودة، احتمال راح ألعبها آخر الوقت. وهذه نصيحة لل3 في 3 أو حلبة العاصفة، العبها آخر 10 دقايق، آخر ربع ساعة، لكن العبها يعني خلال وقت أنت متأكد أنك حتلعب، حيمديك تخلص 30 محاولة. حيمديك يعني إذا مثلا آخر 10 دقايق ما أتوقع تكفيك 30 محاولة، فخلها 20 دقيقة. فزي ما قلنا أنا لو راح أبدأ في بداية جديدة، أنا راح أبدأ راح يكون فريقي الأساسي هو الدبابات وفريقي الثاني هو الطيارات. هذه نصيحتي. ما في زي ما نسفنا، ما في فريق أقوى من فريق، في موضوع قمع في اللعبة، وهذه موجودة في كل الألعاب، أنك تقمع الفريق الخصم. يعني مثلا في اللعبة التبوار اللي كنت ألعبها كانت الطيارات تقمع البحرية، السفن، والدبابات تقمع. كان 3 فرق، ما كان في صواريخ، دبابات وبحرية وطيارات. هذا نظام القمع. لو جينا هنا وضغطنا هنا، هذا نظام القمع. يعني الدبابات تقمع الصواريخ، والصواريخ تقمع الطيارات، والطيارات تقمع الدبابات. ولا ننسى اني انا ضد انك تركب بطل صواريخ مع 4 طيارات، او بطلين صواريخ مع 3 طيارات، او 2 دبابات مع 3 طيارات. ركب الكل عشان تستفيد من هذه 20% حياة وهجوم والدفاع لكل الأبطال. ولا ننسى هنا المرآب الأول. إيش الفرق بين المرآب الأول والثاني والثالث والرابع؟ ما في فرق هنا ما في فرق، ومستوى المرآب ما يعطيك أي شيء ولا يأثر في أي شيء. لكن هنا الفرق، عندك
المرآب الأول أنا عندي مستوى كامل، المرآب الرابع مستوى كامل. فأنا مسيرتي الأولى على المرآب الأول، ومسيرتي الثانية على المرآب الرابع. أنت ما تشاري هذا اللي في حق الأسبوعية، مع أني أنا أنصحك تشتري الباقة الشهرية، لكن حط المسيرة الثانية هنا حقك على المرآب الثاني وارفعه في التقنية. الحين بعد التحديث كانت أول اللعبة لما كنا نلعبها في البداية كان المرآب 2 الترقية غالية. أول شيء مواردها مرتفعة، وثاني شيء وقتها طويل. وكان وقتها بنفس الوقت المرآب 3 كان هو اللي رخيص، فكنا نوصل 25% المرآب 2 عشان نفتح المرآب 3 ونقفله 100. لكن بعد التحديث عدلوها، صار المرآب 2 هو رخيص، يعني فرق بسيط عن المرآب 1 كتكلفة موارد وكوقت. والمرآب 3 أنا فاتحة في الحساب الثاني، وقته طويل، يعني أيام، 6 أيام، 7 أيام، 8 أيام، وبنفس الوقت الموارد كثيرة. فاشتغل، ما تبغى المرآب الرابع، اشتغل 1 و2. وهذا كان فيديو اليوم إن شاء الله. الفيديو وهذا كان فيديو اليوم إن شاء الله. لا تنسونا بدعمكم بلايك واشتراك، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا من السلسلة. وزي ما قلنا السلسلة حتكون عميقة إن شاء الله، لكن حابين نتكلم فيها من البدايات. ما أبغى أدخل لكم في موضوع الدرون، وفي موضوع عدد الجنود في المسيرة، وفي موضوع التقنية، ولا في الزينة. حنتكلم بالترتيب، يعني في أولويات عندنا، إذا فهمنا الأولويات بعدها مشينا إن شاء الله للأشياء الأفضل. أترككم إن شاء الله مع المشاهدة. لا تنسونا بدعمكم لايك واشتراك، وشير القناة لأصحابك عشان يستفيدوا بكل جديد. في أمان الله.